يلا شلونكم الشباب، شو اخباركم اموركم؟ تحياتنا لكم وللجميع. شباب لا تنسونا بال like والاشتراك على مود نتواصل وياكم. اذا كنت ما مطي like اطي، يعني مو خسارة. يعني اكثر هسه المتابعين يشاهد الفيديو وهو لا مشترك ولا يطي like. تحياتنا لكم وللجميع شباب. واليوم الحمامات بس 13 حمامه، 13 تقريبا 14. الحمام ماكو، طب جوه كلش وخبط هناك وبعد ما ينشاف. شاهد الله، هذا حمام مشلب ويانا، ذاك حمام بصفة صايرت لك، هذا حمام، ذاك حمام، يعني هواي هواي شباب. ذاك جوه جوه صارت لك حويصه ولويصه، والله مو فصل ضيم. هواي شباب، هاي كومة، احنا واحد قريب على الثاني. تحياتنا لكم، واذا نزل الحمام ويانا غربه نصور لكم. احنا 100% اليوم مطبوعين، هاي مبينة السالفة. تحياتنا لكم وللجميع. هاي شباب صارت هنا لحم بالعالي، وذيك واحدة لقدام، وذن اثنين، وذيك واحدة. ننزل ويانا نصور لكم. هاي الصلوات، هاي الونسة. خلينا نشوف نجابن ما جابن شني ماشي، لان تعبنا والفصل صار طويل وحمام نقص ما منقص ما ندري. هذا ويانا واحد، خلينا نشوفه يحوط لا طير اشقر. ذاك واحد من مالات فوقته. حط حاف متشعشل، حني اموت على القطع. ادري ايش بيك. هذا شباب واحد ما نعرف راعيه، تحياتنا الراعية. حافظ متشعشل طير فول. انطب له ونشوف الحكي. هذا هو طير شباب. طير full auction. اظن تصوير قريب. ايه هذا الطير يدلل راعيه، كان ما يكون الله شاهد ما اعرف راعيه. يلا شباب لا تنسونا بال like والاشتراك على مود شنو نتواصل وياكم. وذنيك الحمامات استلمها راعيهن، انطيت اياه يعني. وحمامات بعد عندنا نقص. سد الباب سجاد، سد سجاد. بعد شنو نقص بالحمام؟ يلا المهم شباب في مال الله.